الماما، يا قلب الماما، انت حياتها وانت غرامة. واش ديري يدك هذه عنقيه عنقيه، ديري يديه voilà، هذه يدو دخليها له عندك هكا العامي، واش ديتي؟ voilà حبيبتي، عمري يا عمري. ما تشوفش ناجي. يا عمري، هذه شوفي عليك كيف تبيبي. بسم الله. شدي كيما كمل. والله غير سمع. هذا كله شدي له هكا ماما، شدي له ماما. خلاص حبيبي كملنا. تلقباها هذه. هذه تاع تفشاش، هذه تاع تفشاش. ميرسي. عاونك. Bonjour ولاد حومتي. شنو دي السخانة؟ حبيباتي أنا رجعت لكم. دوك أنا حاكمين طريق مستغانم. واي أنا حي الموسطى وبالك normalement même الوهران نريحو يامات. ناجي ما ندوش دار ال vaccin، دوك نحطو في دار مانو، قاعد مع مانو مع عماتو جات وحشوه وهكا باش انا نريح à l'aise، نعم à l'aise، نشوف شوية حياتي انا. راكم تعرفوا والله غلطة حياتكم تدو معاكم les bébés تروحوا هكا تريحوا vacances ولا تريحوا week-end ولا غلطة حياتكم. هما ما رايحين يحوسوا، ما رايحين يستمتعوا، ما رايحين يتفكروا بلي خرجتوهم ولا ديتوهم. سما il vaut mieux غير خلوهم عند la famille ولا عند les proches ديالكم، وانتوما profitez au maximum. يكبروا يديباسيو 3 ans. Parce que الضربة اللي فاتت ولا غير من داك ولا غير كنت نبكي، بكيت حتى بكيت، ما قدرتلوش، ما تمتعتش، ما حسيتش باللي ديجاجيت الضغط والخدمة و les problèmes اللي جازو عليا، ما حسيت والو، فهمتوني؟ جو خرجت غير على جالهم هما. المرة هذه حنخرج على جالي انايا، بنتي bien sûr نجوى كاع ما تقلقنيش، وماما toujours في كتافي. و après تشوفوني مع من نكون انسانه نحبها وتحبني، ونضلو كيف كيف في ال privé، نضلو نهضرو نضلو برك، ماشي مالفين حنا خاطينا تاع نتلاقى معاك ولا نهضر معاك ولازم ندير story، لازم هادي خاطينا حنايا بعيدا عن الانستغرام. و l'institut تاعي رانا فاتحين، تحبوا ديروا les soins capillaires، تحبوا ديروا les soins في l'esthétique، épilation، تحبوا ديروا كلش راهم فاتحين. عيطوا لهم برك في ال numéro ديزي اللي ما فنحطوه لكم، ولا دخلوا la page تاع رجوه pour elle، راكم تلقاو numéro téléphone، عيطوا شدوا rendez-vous جوزوا، مرحبا بكم. فاتحين كل يوم à part الجمعة برك، اللي يصبغوا شعرهم ويديروا les colorations في شعرهم بالياج، هذيك انا اللي ندير لكم ما نكونش. Mais عيطوا لها اللي حابة تجوز la semaine prochaine، تعيط لها تشد rendez-vous، parce que les rendez-vous limités، وانا والله ماني نقدر نشد بزاف حتى نحلو الصالون جديد. الصالون جديد راهم مع les travaux تاع l'installation تاع الماء تاع راكم تعرفوا، درت لكم climatiseur قد الدنيا اللي ديروه في salle des fêtes، درته لكم باش تريحوا à l'aise، parce que الداخل واسع الله يبارك. ان شاء الله غير نكملوا هاد les bricoles هادوما، راني نفتح ندير لكم نوبه. وشكرا كاع للناس اللي تلاقيت بيهم في بازيطه، سلمت عليهم عنقوني ولا حتى les gens اللي يعرفوني كي كنت صغير على نجوى، دوكا راهم هما في الربعينات وانا تقدروا تقولوا 45 40، وانا دوكا راني في 29 30. فرحوا تالمو توحشوني هكا نقول شغل يحبوني، بصح شغل خوتهم، شغل انا قعدت l'image تاعي نظيفة في حومتي، ولاد حومتي كامل يحبوني و ça fait plaisir. مازال هذيك الحرمة في باب الواد، شغل بنت حومه ما يتبلاوهاش، وحده معرفة ما يدناوش ليها، يقيموها، يكونوا مع واحد براني يشوفوها جيزه يقولوا اسمع بالك هذه بنت حومه، شغل ça fait plaisir. رجله مازالها الحمد لله ولاد حومتي عندهم الحرارة عندهم. ايه معروفة باب الواد، معروفة بالنيف والرجله bien sûr. هذه هي. فرحت كي تصورت مع الناس اللي تلاقيت بهم البرا داخل البلدية في الحومه et tout. وحده قالت لي ديري la dame اللي قالت لي ديرها dédicace، نسيت le nom de famille، mais باش ما تقوليش وحيده ما حبتش دير لي ولا، والله غير نسيت. راني متفكره برك بلي قلتي لي راجلك ancien joueur في CRB، تسكني في الارما في بازيطه. نحبك انتي كي بناتك، نموت عليك طاطا، باش ما تقوليش واحدة ما دارتليش dédicace. نسيت le nom de famille parce que موراك تصورت مع بزاف عباد، حتى الناس اللي ما يعرفونيش كانوا جوزين par exemple بداو غير يخزروا تخلعوا.